السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا غنديرو توضيحي لبعض الناس او الكثير من الناس اللي كيتسائلوا كيسولوني على ال papier adhésif اللي كيندار في الكوزينه، واش مقاوم للماء، واش ما كيخسروش الماء، واش ما كي يعني ال motif ديالو او الزواقه ديالو ما كتاثرش بالماء وما كتمسحش مع المده. اليوم كنت غنظف، انا déjà عندي دايرة في المطبخ، كنت غنظف المطبخ ديالي وانا طيح ليا فكرة ديال ندير فيديو تشوفوا بعينيكم هذا بانه ما كيتاثرش بالماء، كيتغسل وكيتنيطوايا وكلشي. انا هاد l'adhésif هذا راه طالعه في عام باش درتو في المطبخ ديالي، قريب عام، وما شاء الله باقي لاصق كيف ما درتو النهار الاول، وباقي في الزواقه اللي درتو فيها النهار الاول. هانتوما كتشوفوا الزواقه ديالو واضحه، مع العلم انني كنغسلو كنيطواييه وكلشي باش الناس يتاكدوا بلي ان هذا adhésif، حيت ما عرفت البعض يقول لك انه زليج ولا الله اعلم. انا عندي زليج في هذا اللون هذا، في الاحمر والبيج، ولصقت هذا. انا نقلع عليكم من هنا باش تاكدوا. voilà هذا adhésif، voilà كيف ما كتشوفوا معايا. انا غندير لكم تجربه قدام عينيكم باش هكا يتضح الامر عند بعض الناس، حيتاش شحال من واحد كيدير des commentaires اللي هو ما مجربوش اصلا وما عرفش la qualité ديالو، ربما كان خدا وطاح في qualité ما زويناش، الله اعلم، حيت كتبقى كل حاجة وال qualité ديالها. ما علينا، ان ننظف قدامكم وغتشوفوا. voilà نتوما تاكدتوا بان هذا راه adhésif. déjà انا ملصقه عندي، غناخذ عادي الماء مع le produit باش كنغسل وغنحك قدامكم. كتحكي كيف ما بغيتي عادي، ما كينوض ما حتى شي حاجه. نتوما يبان لكم كلشي قدام عينيكم. voilà راه الزواقه ما كتمسح ما حتى شي حاجة نهائيا. بزاف ديال الناس كيسولوا هاد التساؤل هادو، ولكن باش يتضح الامر قلت لي ما لا لهم تجربه قدام عينيهم باش هكا اللي بغى شي حاجة ياخدها هو مرتاح وعارف بانه راه ما كيطرش فيه الماء نهائيا. هانتوما حكيتو، انا غنجيب شي شيفونه وغنمسح باش يبان لكم بانه الزواقه ديالو كتبقى كيف ما هي، واخا كتحكيه بالماء واي produit، اي produit درتي ليه راه ما كيأثرش فيه نهائيا. من بعد ما نيطويتو انا غنمسحو. voilà كيف ما شفتوا معايا هذه النتيجة. انا حكيتو قدام عينيكم، غسلته مزيان ومسحته بالشيفونه، نشفتو، ها هي باقا الزواقه كيف ما هي. الزواقه راه ما كتاثرش نهائيا بالماء، ما كتمسحش les couleurs ديالها، كيبقاو كيف ما هما كيف ما كتلصقوه. وشحال من واحد كيسولني السؤال ديال شحال المدة ديال الصلاحية ديالو، زعما شحال يبقى ليا في الحيط. ال papier adhésif راه كيبقى في الحيط حتى وكان كيطلع لك في الراس وكتحيدو وتبدل تاني ديكور اخر، يعني راه ما كاينش اللي غينوضو لك من الحيط، من غير الا كان وليدات صغار بطبيعة الحال. راه الا بحال كيف ما وريتكم انا هنايا في الجنب قلعت شوية باش تاكدتوا بانه adhésif ماشي زليج، ماشي ما شي حاجة اخرى. donc اللي بغى شي حاجة مرحبا به، ما عليكم غير تواصلوا معايا في النمرة اللي كنخليها لكم في اول تعليق مثبت. الثمن راه جد مناسب، كنديروا la livraison partout المدن كاملين. كنتي في كازا كنديروا التوصيل، كنتي خارج كازا راك توصلك la commande في 24 ساعة. مرحبا بالجميع، واي تساؤل كيف ما بغى يكون نوعه مرحبا والف مرحبا، انا نجاوبكم. وحتى اللي ما اقتنعش انا ندير له فيديو يشوف قدام عينيه ولا هلا يحاشم. هادشي اللي نقدر نقول. واللي بغى يجي عندنا المحل مرحبا، حنا كاينين في سيدي مومن بالضبط في حي اكدال. اللي بغى localisation يتواصل معايا في النمرة وانا نصيفطها ليه.